ننصح الضيوف بتغطية الفم والأنف أثناء عملية الرش، وذلك حرصا على صحتكم وسلامتكم. كذلك ننصح من يضعون العدسات اللاصقة عدم فتح العينين أثناء الرش. Thank you. ضيوفنا الكرام، تستمعون الآن إلى دعاء السفر، وهو من الأدعية التي كان يقولها رسول الله صلى الله عليه وسلم عند سفره. Dear guests, the announcement you are about to hear is a supplication said by the Prophet Muhammad, peace be upon him, upon his travel. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. اللهم إنا نسألك في سفرنا هذا البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم هون علينا سفرنا هذا واطوي عنا بعده. اللهم أنت الصاحب في السفر والخليفة في الأهل. اللهم إني أعوذ بك من وعثاء السفر وكآبة المنظر وسوء المنقلب في المال والأهل. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ضيوفنا الكرام، سنقوم بعد قليل بخفض الإضاءة استعدادا